يا سامع صوتي ترى القول يعنيك، وادري بأنك فاهم المعناية، وتعرف في نفسك زين من غير معنيك على خطوط القلب دايم معايا. مدري قليبك ولا رجلك تمشيك، على دروب الصد تنكر هواية، وانا الذي اهواك واعشك واغليك، ابدا فلا غيرك تملك غلاية. لا يتنادي صاحبي صرت اناديك، وطيفك يخاويني بكل الزوايا، واللي خلقني اني انا ميت فيك، وانت الوحيد اللي سكنها الحناية. لو تطلب العيون ماني بمعطيك، لانها قليلة فيك ما هي كفاية. الجسم كله خذه ما بيه يفديك، وش في حياتي دام ما انته معايا. راجع حساباتك ووثق خطاويك، وانسى إذا قد صار مني خطايا، وخذ العهد مني ولك عهد بعطيك، إني بتم أعشق لين النهاية.